الحقيقة. ايه احكي الحقيقة، شو بك خايف؟ ايه احكي. ولك اخ من الحقيقة اخ، مو بدك يعني احكي عن الحقيقة رح احكيها، مع انه صارت صعبة انك تحكيها. الحق صار معدوم بهالبلد، كيف بدي احكي عن الحق ما دامت الحقيقة مخفية وما حدا رديان فيها؟ تعال شوف تعال شوف كيف تقسمنا من ورا حقدنا على بعضنا. تصدق صرت كل ما اتخيل قبل الازمة انه نحن اخوة تدمع عيني، لاني بحاول قارن كيف كنا وكيف صرنا. لا تسألني عشنا بكذبة، ايه عشنا بكذبة انه نحن اخوة. رح اقول لك ليش، بدي اياك تجاوبني. الاخوة بتستغل بعضها؟ بعرف ما عندك جواب لانك مالك مسترجي تحكي الحقيقة. ايه صرنا عم نستغل بعضنا، وقتها تهجرنا صار يرفعوا الاجار البيوت دبل دبلين، حتى وصلنا نحن الشباب استغلونا. لا تسألني ليش سافرت صح، لكن بقلبي ساكن وطن موجوع. لا وربي ما نسيت وجع الشام، عانيتي بعرف يا شام، صح بعرف يا شام انك عانيت كتير، بس يا شام سامحيني رجاكم لا تلومونا. سافرنا بس ما رح ننسى حضن الوطن، جواتي قلب عم يبكي. سافرنا ولكننا رح نرجع. لك ايه جواتي وطن عم يبكي، جواتي جرح شبابي ضايع، وانا مالي عرفان وين امشي وين ارسي. ولك اخ ايه اخ. فرحت سنين عمري سرقت الصفحات، المستقبل بحياتي احترقت. عنوان حلم بلاد الوهم، صوت معدي في تحت انكتم. بعدي عايش بوطني مع انه حلمي انهدم. صرخة لهات يلا عم تطلع مني ما عاد مسموعة، كلمات الحقيقة صارت بهالزمن ممنوعة. غنيت عبارة عن صرخ السوري موجوع، انسان من الداخل من الهموم مصنوع. بدي احكي وعبر عن وجعي، كل شي فيني تدمر. هالقلت اترك وطنك وسافر، امن مستقبلك وكل شي بتدبر. ولك ترك كل شي مشينا ورا الخربة. بتذكر ايام ولما قتلي الخربة كربة، ما رديت عليكي ما حسيت بهالكلام، حتى صرت وردي غريب بعد عن ارض الشام. هذا هو حالي، شب سوري حلمي مسروق، عايش حياتي لكني بوطني مخنوق. محتار ضايع اللي من ابدا حياتي، لما قررت ابني احلامي شفت بلادي عم تتدمر قدامي. عم بيقولوا بكره احلى، والاحلى ما في بكره. ضاعت ايامنا الحلوه وانسرقت منا الذكرى. شفتولي كيف الشاب ميت مهدور دمه، تركته جرح كبير بقالبها لأمه. لا تزعلي يا أم، بكرة القصيفة بتلم العيلة كلها وهيك ما حدا بيهتم. يلا سفري ابنك قبل ما يموت مثل غيره، بس مو عرفانة انه البحر هو مصيره. نحن الشعب اللي دق الموت اكتر من مرة، هي الدنيا دوارة ورح تنعاد اكتر من كرة. رح تنعاد بكل بلد، وقفت هي بوشنا على كل مين دور عجرحنا ونكشنا. الحقيقة هي انه في قذيفة بجسمي، حطلي أسيدة عليا وأبدا ما رح تهزني. من لما دمرت بلادي صرت مثل الحجر، قدامي كله يابس ومعبي حقد على البشر. زرعتوا سواد قلوبكم من جوا جسمنا، صرنا لما ننزف حقد من عرقنا. عدت سنين وتمضي الايام بمجرد ساعة، فجأة عملك يا ابن ادم مزين بالطاعة. اياك وانت خاف من الناس فهناك رب الناس، واجه الناس بكلمة الصراحة. هيك اساس الدنيا بمعنى العبارة، اصحى من الوهم يلي عاجب كذب. ليك انت شت الحروب من الشر حتى الخرب، والكل راكد ورا الدنيا في نهاية الدنيا الى الزوال، والكل راحل فيها لا محال. وما حياة الدنيا بالاخرة الا متاع، فقد الله قدر المستطاع. تعتمد على الناس والناس فيها الى الزوال. علم قد يخسرك المخلوق لكن لا يخسرك الخالق. عم تسألوني ليش اتأخر النصر، اتأخر من السلاح المربوط على الخصر. اتأخر لأنه الناس عم تشتغل فينا، ونسياني انه في يوم وحساب وقبر. لأن عم تكتار الغيبة والنميمة ورا الظهر، لأنه جارك متوفي وانت مشغول بالطبل. لأنه الكل مستغل هالظروف وبده يعمر على حساب هالشعب قصر. ولسه عم تسأل ليش اتأخر النصر، بس ننصر بعد والله انه رح ننتصر. قربوا كلكم مني اطلعوا بعيوني، قربوا مني اكتر شوفوا سواد شفوني. عكس سواد قلوبكم وايضا حقتكم، مالكون شايفين ما بدكم ضوء على جبهتكم. لا تنوروا فيها اكتر مالنا المسروق، لا تشوفوا فيها اكتر دمنا المهدور. لك خايف يوم اصحى بلاقي حالي بلا وطن، خايف انه موت والاقي بلادي كفن. اللي يا ربي اللي شوفي اعمل لحالي. ضاعت ايامنا الحلوة وما في غير بحالي.
ضاعت أيامنا الحلوة ما فيني غير شي بحالي. رابر فاستر ليون أمس ميمو 963 الحقيقة سيرجي الروب.